السلام عليكم متتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة والرزق، واللي مريض الله يشافيه، واللي فرجاه في شي حاجة الله يسرها ليه يا ربي، امين. كنتمنىكم تفرجوا في الفيديو كامل وما تبخلوش علينا ب les likes وكومونتيرات زوينين بحالكم. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر رمضان بالرزق وطولة العمر والصحة والسلامة يا ربي. واللي مريض يا ربي تشافيه، واللي مات الله يرحمه، واللي تمنى شي حاجة يا ربي ترزقها ليه يا سيدي ربي يا ربي، امين. وكنتمنى تفرجوا لينا كي قالت بنتي، تفرجوا لينا في الفيديو من الاول حتى الاخر. هي مسكينه راه محناه معايا باش عاد دير معايا فيديو، اما انا صافي عييت شلات ماما، والله ما تليت قديت نهز التليفون نصور. بدات تتشجع فيا هي، قالت لك لا ماما، حيت حتى وصلات قلت لها ضربتي فيها تماره وصلتي كملي، عيات فشلات. عييت والله، ملي كنقول غنصور تنقول حيد اللهم ندير الحاجة بلا ما نصور، صافي فشلت زعما بالمعقول، حيت داكشي اللي كيشجع ما بانش ليا في هاد ما بانش ليا في هاد القناة. كيشجعك ملي كيكونوا الكومونتير كتكون قوية كتشجعي، ما ملي ما كيكونش هادشي زعما متابعه تكون قليله وهذا تتفشلي، تتقولي هادشي اللي كنصايب ما عاجبهمش. يلا وشكرا لكم، خليكم مع الفيديو. حنايا غنديروا معكم داكشي اللي غادي نديروا الفطور ان شاء الله، اللي قسم الله غادي نديروا. عرفنا الازمة والناس الله يكون في عوان كل واحد. حنا داكشي علاش قدينا كنديروه، ما كنزيدو ما كنقصو، والله يسهل على كل واحد. بغيت ندير مع كاين الناس اللي ساكنين في اكادير راه غادي يعرفوا بلا سخون الحال عندنا في اكادير. دخل دابا فصل الربيع، ولكن عندنا حنا الصيف ماشي حتى فصل الربيع. المهم الناس تاع اكادير راه غادي يحسوا بالصاد. بغيت ندير دابا هنايا واحد ال dessert غادي ندير فيه البيمو وغادي ندير فيه flan. بالنسبة لل flan انا كنزيد فيه معلقه تاع النشا حيت كيطلق الماء، وكندير فيه على ديك معلقه تاع النشا باش ما كيطلقش الماء. المهم هاد ال flan ما فيهش السكر، غادي ندير فيه جوج معالق تاع السنيده واطرو تاع الحليب. خليكم مع الفيديو. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، من مدة وانا يا ليلى وصلت على نبي، على دار سيدي، يا ليلى. هانتوما من بعد ما درت الحليب هنايا وال flan نشا والسنيده، دروكا غادي نفزق. المهم راكم عارفين شكون اللي ما عارفش هاد التحلية هادي ولا dessert. صافي غادي ندير هنايا البسكويت في الحليب. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا هانتوما البنات هنا بغيت ندير كيكة بلا بيض، كندير فيها جوج كيسان تاع الدقيق مع عبرت بهادو ديال الحليب، جوج كيسان تاع الدقيق، جوج خمارات ها هما. كاكاو كديروا نتوما وشحال ما بغيتو، بغيتوها تجي كحلة بغيتوها تجي خفيفة. المهم انا تقريبا دابا هي شي معلقه كبيرة اللي درت. صافي غنغربل هاد الدقيق هذا. هنا ما بعد ما درت الدقيق والخميره وهذا والكاكاو، غادي نزيد دابا السكر glacé وغنزيد سنيده. سنيده ما جبدتهاش. تقريبا قد هكا ها ديال السنيده. سمعتك قلتي السكر ديال السنيده. هادي الطرابه ماما، الطراب. ها كنحرك هاد النواشف مزيان. هانتوما نزيد الحليب. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد. قالت يا ماما بغيتي تقولي ال vanille وانتي تقولي سكر glacé، كنضحك ما حسيتش بلا قلت سكر glacé vanille. صافي ماما غادي نديرها دابا في ال moule وندخلها للفران ان شاء الله. والزيت نسيت حتى حبست الفيديو. ها هي الزيت، حيت ما وجدتش المقادير كامل ما حطيتهمش كلشي. ديروا واحد القبيصه ديال الملحة. الملحة شوية الملحة راه مزيانه. الملحة والخل كيقولوا زوينين في الكيكه. لا الملحة غير كتعطي واحد سميتو، اما الخل على حساب باش كتجي مفشفشه. هكا ماما زعما على الحلوة اللي كندير. ماما ما عندها كاع مع الحلوة بزاف. راه عند راسي كنفيلمي ملي جيت نشوف لقيت ما صورتش. المهم دهنت ال moule وكبيتها في ال moule، ودابا غادي ندخلها في الفران طيب. انا علاش درتها في هذا كبير؟ حيت بغيت نديرها تخرج ليا بحال جينواز، هذاك الشيء علاش درتها في هذا كبير. اما نتوما تقدروا ديروها في moule صغير، حيت بغيت ندير انا طبقه اخرى ديال الكريمة، crème pâtissière. هانتوما المتتبعين ديال ماما، هانتوما داك ال dessert كيجا ديال البسكوي وديال ال flan والنشا. هانتوما راه ما فيهش الماء، حيت كندير فيه النشا ما يطلقش الماء. هانتوما البنات ها كي كتجي هذيك الكيكه اللي بلا بيض. ها.